بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. في مجلس سحار الثقافي نحييكم في هذا المساء الجميل وفي كل وقت وفي كل حين. باسم أعضاء وإدارة مجلس سحار الثقافي نشكركم على حضوركم وتلبيتكم هذه الدعوة في هذا المساء، ويسرني أن أقدم لكم بعض التعريف بمجلس سحار الثقافي، وهو مبادرة تحت مظلة وزارة الثقافة والرياضة والشباب، تعني بالجانب الثقافي في مختلف مجالاته وفي كافة جوانبه. مجلس سحار الثقافي حسب رؤية ورسالة وأهداف ومرتكزات وفق رؤية عمان 2040 نمضي بإذن الله تعالى لتحقيق الأهداف الاستراتيجية والأهداف الأخرى التي رسمها المجلس في لائحته التنظيمية التي تم اعتمادها من قبل المؤسسين ومن قبل الأعضاء ومجلس الإدارة، وتم رفعها لوزارة الثقافة والرياضة والشباب بفضل الله وتوفيقه. هذه اللائحة التنظيمية تعني بتنظيم العمل الإداري والثقافي في إطار مجلس سحار الثقافي، وتوضح ما لنا وما علينا من حقوق وواجبات كأعضاء في هذا المجلس. المجلس معني بالجانب الثقافي في كافة فروعه في كافة جوانبه، من حيث الثقافة، نشر التاريخ العماني والموروث العماني والثقافة العمانية. نسعى لتحقيق كافة الجوانب والأهداف التي نرجو ونأمل من الله سبحانه وتعالى أن يساعدنا في تحقيقها خلال الفترة القادمة. في خلال الفترة الماضية حقق المجلس سحار الثقافي العديد من المشاركات، منها المحلية ومنها الخارجية. فمثلا على المستوى الخارجي شاركنا في مهرجان جرش في الدورة 36 لعام 22، الدورة 37 للعام 23. كذلك في معرض الكتاب في الرياض، معرض الكتاب أبو ظبي، معرض الكتاب مسقط في الدورة الماضية. كذلك حقق مجلس سحار الثقافي في معرض مسقط الدولي للكتاب في الدورة الماضية أن يكون إحدى المبادرات المجتمعية التي تم تكريمها في ختام دورة معرض الكتاب في مسقط. شاركنا على المستوى المحلي في العديد من الفعاليات، منها شتاء سحار، منها مهرجان سحار، منها ملتقى البريمي العام الماضي، والعديد من الفعاليات الثقافية والأدبية والفنية. كما أن المجلس يخدم أعضاءه من خلال الإدارة الذاتية، وهي أن بتوقيع اتفاقية مع مستشفيات بدر السماء، بحيث يحصل العضو المنتسب لمجلس سحار الثقافي على بعض التسهيلات من مستشفيات بدر السماء في جميع فروعها في سلطنة عمان. نسعى في مجلس سحار الثقافي إلى أن نطور المجال الثقافي من خلال المجلس، وذلك باعتماد اللائحة التنظيمية. عندنا كتاب الحصاد الذي يتم من خلاله الحفظ الحقوق الفكرية لكافة الأعضاء المنتسبين، كذلك المشاركات، تقييم الأعضاء من حيث الأداء في العمل، من حيث الأداء في روح المبادرة، من روح العمل الجماعي، من خلال حضور الاجتماعات وغيرها. في نهاية المطاف يتم في يوم الاحتفاء بيوم اللغة العربية في ديسمبر من كل عام تكريم جميع المتميزين والمجيدين والمجيدات أعضاء مجلس سحار الثقافي في حفل بهيج مثل ما سيتم في هذا المساء الجميل بهذه المناسبة الوطنية بإذن الله تعالى. باسم أعضاء وإدارة مجلس سحار الثقافي نشكر راعي حفلنا على حضوره وتجشمه، نشكر راعي حفلنا على إعطائنا هذه الفرصة من وقته وحضور هذه المناسبة الوطنية الغالية على أنفسنا. كلمة شكر نوجهها باسم أعضاء مجلس سحار الثقافي من إدارة ومنتسبي إلى راعي الحفل، إليكم جميعا أيها الحضور الكرام، على إعطائنا هذا الوقت الجميل الثمين من يومكم والحضور والمشاركة في هذه المناسبة الوطنية بهذا اليوم الجميل. وأسعد الله أوقاتكم، وكل عام وعمان وقائدها تنعم بالخير والرفاهية.